منين يا حسرة؟ والله والله هلا هلا انا ابطل معاش كلياته، بدي ابعته مع رفيقي بكره على حلب مشان يوصلوا لامي. الله يرحم امك يا نمس. تعيش تعيش وتترحم. يرحم احبابك. امي مرضانه يا نمس. انا قلت اذا بدي سافر بدي احط نص المعاش اجرة سفر، فقلت اجلها الشهر الجاي وبعت لها هذا الشهر حق الدواء. حق الدواء؟ ايه حق الدواء، والله معاش كلياته رايح حق دواء لإلها، بس تكرم عيونها ايش ما بدها بعطيها، بس المهم هيك ما تمرض هي، بتعرف اذا مرضت والله بموت انا، كثير بحبها انا نمس، كثير بحبها. بخاطرك نمس. الله معك ومع السلامة. مشيان مشيان مشيان. هدول واعيين منك شي يا ترى ولا من تنكة؟ ايه هذا المعاش تبعي، قلت لك كنت بدي ابعته حق الدواء تبع امي. ايه كتر خيرك يا نمس والله لولاك تبهدلت وحياة الله. شكرا شكرا. الله يسلمك، الله يشفي لك اياها يا رب. كتر خيرك يا نمس. الله يشفي له اياها، يشفي كل ميمة الهي يا رب.